إن شاء الله يا رب كل عام وأمهاتنا كلهم بألف ألف خير يا رب. حضرتي لعيد الأم؟ جبتي هدية للماما؟ افتحي ايديكي، هديتك وصلت. وافتحي عينك. عارفة الحجم هذا؟ نور. نور يا جماعة شكله مكسور عليها نور. بحس في شيء غلط. يا حبيبتي ما أحلاكم. كل سنة وأنتم سالمين يا أحلى مامات، مامات الكسيح، كل سنة وأنتم بألف. ولكن أكيد رح يكونوا حاضرين معنا اليوم، فبدي إياكم تفرجوا على الشاشة. هاي ماما حبيبتي، كيف حالك؟ Happy Mother's Day. إن شاء الله تنبسطي بهذا الفطور اللي عاملين لك إياه كثير. كل عام وأنت بألف خير، ينعاد عليك بالصحة والسلامة حبيبتي، وإن شاء الله السنة الجاية بنكون مع بعض. أحلى ماما رح تكون هلا كريم، حبيبة قلبي هلا، كل سنة وأنت سالمة. نشوفكم السنة الجاية.